Il passaggio era 4-5 mesi fa, puoi trovare una casa che ti fa 2000 e già adesso. Vediamo. Allora, qua كما راكم تشوفوا رانا في Piazza San Marco، وهذه هي la place principale تاع فينيسيا. وهنا يقولوا لها في هذه البلاصة هذه يقولوا لها الصالون تاع اوروبا. وهنا في العظيم شوف صراحة كيسموها الصالون تاع اوروبا، كاينه منها. راك تشوف صراحة راك تبارك في صالون، داخل صالون واحد الجمال ومتمثل حتى في الجزئيات نتاعها. سبحان الله كيفاش راهي مبنية، كيفاش هذيك مزخرفه، كيفاش مزوقه، كيفاش ملونة. والحاجة المليحه بزاف القيمة الاكثر هي القيمة التاريخية نتاعها. قيمتها شوف هذوك les cadres هذا، شوف من 1200 و 1100 شحال من قرن سبحان الله وما زالوا. شوف بلاصة كيما هادي ربما المدخول الاجمالي نتاعها ربما فوق المدخول نتاع الجزائر كاملة سبحان الله العظيم. شوف يعني في ساحة هكذا. شوف voilà في هاد البلاصة هادي هنا في Piazza San Marco، هاد ال port هذا نتاع سان ماركو معظم السفن السياحية تمر من هنا من البلاصة هادي. وهنا هذه تعتبر منطقة وصل ما بين الشرق والغرب ووسط أوروبا وجنوبها. من هنا راهي غير يوغوسلافيا وكرواتيا وسلوفينيا، راهم غير من هنايا من اللور من هنايا. ديما رانا في سان ماركو، اتمتعوا بالجمال هذا. شوف سبحان الله العظيم. voilà هذه الكنيسة تاع سان ماركو، ماركو المقدس. voilà وهذاك كما راكم تشوفوا من لهيه هذاك الرمز نتاع السبع هذاك من الفوق، هذاك هو الرمز تاع سان ماركو. المنطقة هذه مشهورة عالميا، خاصة الساحة هذه مشهورة عالميا. الساحة هذه يجوها من كل أنحاء العالم، ملايين تاع السواح، ملايين وملايين. ودرك الوقت هذا مع الجائحة هذه راكم كيما راكم تشوفوا ما كانش الناس بزاف. مليحة واحد كيما أنا هكذا يجي يضرب دورة هكذا، والإنسان اللي يحب يدور دورة البلاصة هذه ما يندمش صراحة، يعني تتمتع ما شاء الله. منطقة رومانسية وعندها واحد الجمال، واحد الرونقة، واحد العمران، واحد l'architecture ما شاء الله. كانت هاد فينيسيا هادي جمهورية لمدة 1000 سنة تقريبا، 1000 سنة. وهاد ال piazza هنا حتى مقر هنايا اللي كانوا يحكموا في المنطقة هادي، هنا كان المقر نتاعهم، هذا هو هنا في هاد ال piazza هادي. القناة هذه كاين يمروا السفن السياحية وكذا، و des fois صرات عليها مشاكل بزاف، حابين يحبسوهم، ما يحبوش يفوتوا هاد les bateaux الكبار هذوك les croisières يفوتوا من هنا، ما حبوش الناس نتاع هنا احتجوا، قال لك parce que يطلع الماء هنا يطلعوا لهم البياسه هذه، يفسد لهم la place هذه. voilà، راني نقول بزاف كلمة voilà. بالك تطيح الحاجة. هاو الحاج راهو nettoyer في la lagune نتاعو gondole. Bon، دوك نروحو نشوفو ال Ponte dei Sospiri. دوك نفهمكم شوية على هذا الجسر هذا، يعيطوا له Ponte dei Sospiri. دوك نقول لك علاش. هو جسر كيما نقولوا حنا تنهيده، جسر تنهيده. كيفاش تقول ايوا علاش؟ هو تاريخيا كانوا المحابسيه يفوتوا من هنا زمان، تاريخيا في 1100، 1200 وكذا، كانوا يفوتوهم في المنطقة هذه. هو هذا. هنا كان الحبس هذا، هنا الحبس هذا، هنايا كان الحبس هنا، وكانوا يفوتوهم في هذاك le pont هذاك. هنا كانوا المحابسيه يجيبوهم من هنا ويجيبوهم فوق القنطرة هذيك ويفوتوهم لهنا. على هذا السبب يعيطوا له جسر التنهيده، Ponte dei Sospiri. يتنهدوا المحابسيه كيروحوا ملي يتنهدوا. ايوا، وبقى تاريخيا هذا هو اسمه، هذا هو. وكان هنا كذلك، كان هنا يسكن كازانوفا. كازانوفا كان هنا، كان يسكن هنا، هذا هو يسكن في المنطقة هذيك. Dall'Alia, ma non è no, qui sta. La via se andavi là, la via, ora la che le torni, dopo le appunto. Non mi persegue. Bravo. Una volta che verrà domani. Ah sì? ناوي وهناك هو كان ال port هنايا، هذا هو نتاع فينيسيا، كان في المنطقة هذيك وين كانوا la douane، كانت هنا la douane، الناس هبط هنا les chiots خاصة من اوروبا الشرقية، كان مليح، كان la douane مليح، la douane هنا. Bon، abbiamo imparato qualcosa. كذلك هنا في فينيسيا مشهورين بزاف بالصناعات هذه، هاكا هذه مشهورين بزاف بالصناعات. سانتا ماريا فورموزا. Voilà. حتى العمران هنا تشوف فيه يعني طابع فيه شوية عمران تركي إسلامي تيوا. تشوف الأقواس هادو كاين فيه صبغة إسلامية. Voilà هذا نظن الأتراك. Voilà الكري السياحة المحلية تسمى ال tourisme local. هذا تشوف الناس كامل اللي راهي هنا كامل يسكنوا هنايا في la région هذه. شوف سبحان الله شحال كاين ناس. شوف شوف ها. وهذا سمعت راه كلشي مغلوق على كل حال، ما تقدرش تفوت من région région واحد اخر. وشوف واش كاين سبحان الله العظيم. شوف شوف راكم تشوفوا في l'hôtel هذا. ردوا بالكم تجيو هنا. الليلة ب1000 اورو، الليلة ب1000 اورو، 5 étoiles L، 5 étoiles luxe. سمعت خمسة ما يكفوش 5 نجوم اكثر. Voilà تجي هنا 1000 اورو. تاكل لاكرام نتايا، تاكل لاكرام وراك مليح. Bon كاينه حاجة واحدة اخرى حبيت نقولها لكم، وهي كلمة نتاع تشاو. هذه هنايا في الطليان خرجت من هاد البلاصة هذه من فينيسيا، خرجت من هنا كلمة تشاو. هنا كان ديالات نتاعهم، اللهجة نتاعهم كانوا زمان بكري يقولوا اس تشاو، اس تشاو. واش معناتها؟ نعم سيدي، حاضر، امر، حاضر، اس تشاو، كانوا يعيطوا هكذا. ومن بعد بشوية بشوية الكلمة هذه تطورت ولات تشاو، تما خلقت كلمة تشاو هنا في فينيسيا في البلاصة هذه. لمعلوماتكم. Voilà هاي صحيت. Oui bon la station ferrovia تاع فينيسيا. Voilà station تاع ال train. Voilà ferrovia. Bon انا كملنا انا وماركو، مرة اخرى ان شاء الله، مرة اخرى ان شاء الله، فيديو واحد اخر ان شاء الله. هاي هاي. Vi auguro a tutti quanti di star bene, e di avere una vita prospera, di E essere felici. E ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. OK هاي صحيح. Bisogna stare.